السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، جمعة مبروك على الجميع، الله يدير الخير لأي واحد والله يسهل على أي واحد. بغيت كاع المتتبعين والمتتبعات يدعيو مع أي واحد مريض، يدعيو مع جميع الوالدين اللي مرض، دعيو معاهم بالشفاء في les commentaires. الله يدير لكم الخير والله يسهل على أي واحد. وكان اللي عنده شي واحد مريض الله يشافيه، واللي عنده شي واحد ميت الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار الزوين، واللي عنده شي والدين يتهلا فيهم، واللي عنده شي خوتو يتهلا فيهم. وتحياتي لأي واحد كيتهلا في خوتو وفي والديه وفي وليداتو، وتحية لأي واحد كيجبر بالحلال، وتحياتي لأي ناس ما كيديوش ديال الناس، وتحياتي لأي واحد ما كيديش عرق الناس. تحية خاصة، وتحية خاصة لجميع الناس اللي ما كيديوش ديال الناس. والله يدير الخير للجميع والله يسهل على الجميع. والشباب ديالنا الله يسهل عليكم والله يدير لكم الخير والله يكون معكم. واللي مبلي الله يعفو عليه، البلية راه كدي غير التهلكة. الانسان يحاول يبعد من البلية ويتبلى بشي حاجة، الرياضة ولا بشي كره ولا بشي لعيبة اخرى. يعني البلية ما صالحه لوالو، والله ما صالحه لشي حاجة. راه كدير الانسان الله يستر غير الطبيب وتبقى غاديك الطال هابط وما يديها فيك شي واحد. لهذا تهلا في صحتك.